السلام عليكم، شلونكم حبايبنا؟ شلون صحتكم يا متابعين هوليود عراقي؟ انا حاب اشكركم على 200 الف مشترك اللي وصلنا لهم، وكلش كلش هواي نحبكم وكلش شكرا هواي جزيلا. على قولتك شكرا جزيلا لكم، ولا تقاطع من نحكي ابد ابد. اعتذر جدا. المهم نحبكم هواي كلش هواي، ممنون عندكم كلش هواي. طبعا احنا نحب نشكركم لان وصلنا 200 الف مشترك، اكيد بدعمكم راح نستمر ونقدم لكم فيديوهات تضحككم وتفيدكم بحياتكم، وان شاء الله القادم احلى راح يكون وياكم طبعا. وعبيد اكم فد مفاجاة راح اقول لكم بيها. مفاجاة لكم طبعا، هذا بدعمكم وانتم طبعا انتم سويتونا واللي وصلتونا اللي هو هذا الدرع اليوتيوب. شكرا لكم وتعبناكم ويانا. حاولوا اريدكم يعني تشاركون الفيديوهات والقناة على جروباتكم بالفيسبوك او اي موقع تواصل اجتماعي. ادعمونا بعد اكثر وان شاء الله نوصل المليون مشترك، وكله بفضل جهودكم. طبعا هذا الدرع احنا مسميه من زمان هذا الدرع، بس ما عندنا فرصة انه يعني ننشره او مثلا نقول لكم عليه. فهسه ما دام احنا اجتمعنا ووصلنا 200 الف مشترك، قلنا خلي شوي نغير ونسوي فيديو تغيير، يعني حلقة جديدة اللي هي تعريف، يعني اسالني، اسال علاوي، اسال عبد الرزاق، اسالني لي عن حياتنا، عن اي شيء يعني بدكم تسالون عليه او تستفسرون عنه، احنا ان شاء الله على الفيديو الجاي نجاوبكم عليه. طبعا اكيد، وهذا الدرع بمجهودكم وهذا هديتكم، لان انتم اللي دعمتونا، ولا احنا بدونكم ما نوصل لهذا المستوى. اكيد. فد هديه لكم انه بمناسبة انه وصلنا 200 الف مشترك واكثر اعتقد صار، راح نسوي فقره اسمها اسال هوليوود. تكتبون اسئلتكم بهذا الفيديو ونجاوبكم عليها بفيديو قادم ان شاء الله ما يتجاوز اسبوع، وناخذ الاسئلة ونجاوبكم عليها ان شاء الله بحلقة مثل هذه. طبعا ناخذ الاغلبية لان المشابه يعني بعد هو جواب نفس الجواب. اكيد اكيد، هي الاسئلة والمهمه يعني، والاسئلة اللي نقدر نجاوبها راح نجاوبكم عليها. ولا تنسون طبعا تسوون subscribe للقناة و share للفيديوهات مالتنا و like حتى توصل لكم فيديوهاتنا كلهن اول باول، وشغلوا زر الاشعارات اللي هو الجرس حتى توصل لكم فيديوهاتنا. وكل ما خير سيف. نحبكم كلش هواية، وشكرا على دعمكم انه ومشاهدتكم لفيديوهاتنا، وان شاء الله يا رب الله يعطينا القدرة انه نفرحكم اكثر ونونسكم اكثر. كلش كلش هواية نحبكم. okay، كلمة اخيرة عبد. الف الف شكر. طبعا قليله طبعا. طبعا سيف قام يبكي الموضوع الحب قليل بالنسبة لكم. بكلمه اخيرة بالنسبة لي احب اشكركم هواية، واكيد انتم سبب فرحتنا وسبب استمراريتنا. بس اكو شغله واحدة، اعذرني عن المقاطعة. لا عاد تفضل. رحمه لوالديك، رحمه لدينك، بروح ابيك، لا تكتب اشترك بالقناة. يا اخي ده تقتلني والله، ده تقتلني. طريقة كافي. ها؟ اشترك بالقناة، شو يسوي بالقناة؟ انت تعلق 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 يا اخي ما مجبور. ما يخالف ما يخالف. ورحمة دينك اشترك بالقناة، اذا تحب امك اشترك بالقناة. ما احب امك. ما احب امك يا اخي. طبعا اكيد انت نزل بقناتك شغلات حلوة، هي الناس واحد راح تشترك بقناتك، مو الا تكتب اشترك بالقناة يعني. خلي فيديوهاتك حلوة، اكيد راح تصير قناة عندك حلوة والناراح تتابعك، وهذا يعني شيء من ضلع الزهرة اللي يحب الحسين والعباس وفاضل سووا اشتراك بالقناة. يعني اكيد احنا اسماء المقدسة ما لهم علاقة باليوتيوب والهذا، يعني حاولوا لا تدخلون هذا الشيء بهذا الشيء، وهي مو غصب، قلت لك انت سوي فيديو مرتب حتى العالم تجيك وتشترك بقناتك. طبعا اكيد كلمة اخيرة، شكرا لكم، ولا تنسون فقره اسال هوليوود اللي هي هاي الفقرة نزلوا بها اسئلتكم راح نجاوبكم عليها بالفيديو الجاي. في امان الله. ودعمونا بيكم ما تدعمونا. في امان الله. امان الله. يلا كمل. امان الله. معود في امان الله.